واش الدراري كي دايرين؟ بخير هانيين. المهم ديروا متابعة الفيديوهات باش يزيد تكبر القناة، وان شاء الله نزيد نرياكتي اكثر واكثر، ونشوفوا الياس مالكي شنو قال على عبد الله مول الحوت وعلى عاتق راجل سامية، ونشوفوا شنو قال على داك الهبيل ديال. تفرجوا معنا. والسلام عليكم خويا الموتشو والعزيز، وكي داير؟ شوف قول لي، شريتي PC؟ صافي واجد، دخل ال serveur، يلا صيفط لي البوبوني ديالك موتشو. تا كلشي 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 غيدخل GTA، كلشي كلشي كلشي، العالم كله غيدخل GTA. غنوصل ل1000. السلام عليكم، message ثاني اوبو، هذا ماشي message. هذا راه ماشي message اوبو، هذا راه message راديو كيتخرشش، ما شادش الموجه مزيان، ترى التخرشيش بقى كتوصل message اوبو. وهادشي عرفتي امتى طاح هادشي؟ الياس واش كيعجبك؟ كيعقل على حتى شي واحد. شو الريال ديال ماكاليلي؟ شو الريال ديال كانافارو فاش كانت كتهز الهزة من عند البارسا، وفاش كان الجمهور ديال الريال كيقول يا ربي نخسروهم شي واحد ولا جوج. شو الايامات الخمساوات من عند البارسا والستاوات والربعاوات، وباقي عنده ال service محافظ عليه من الايامات. هاي هاي. صاحبي ما هذا جزائري قال لك الحمد لله 10 ايام بلا دخان. السلام عليكم. الحمد لله، اليوم الدخان العاشر وانا مبطل الايام. حبيت نقول لكم، بطلوا الايام. خويا انت جزائري خويا؟ خويا تحياتي جزائري، ولكن 90% منكم بحال هكا. حبيت نقول لك خويا راه عينيك راه حمرين وراه الشك مريض. حبيت نقول لك اخويا غا هاكمي هاكمي كارو دابا تموت، هاكمي راه ما عرفتيش تقطع، راه ما عرفتيش تقطع وقيله، راه القطعة راه ماشي، راه كل قطعه وقطعتها، راه هي غير تموت. ها سير اخويا كمي لك شي 10 الكوارو اخويا، عوض هاد 10 ايام بعدا وبدا تكمي عاوتاني، راه حالتك شو مسكين شو. كن في صحتكم وانا كيقولها من ظهرو الهضرة، ديروا متابعه. راه الضربة في السقف ديال القطعة وقواد من ديال الضربة في السقف فاش كتكون كدير شي حاجة، وناري على الضربة في السقف ديال القطعة. شو دابا راه في الضربة ولا ديال ملي السقف. بطلت الايام، راه اليوم الدخان العاشر كيصبر روحو في المراية. نبطلهم، راني الحمد لله، راني الحمد لله، الله اكبر. نشوف الدنيا كاع فرحانة. الا انت. ما شاء الله. شافني الختم. شوف خويا المهم هذا الشيء، هاد الفيديو رجع كميلك الكارو دابا تموت. انت جزائري؟ ها جزائري، هاد النصيحة راك نوجه جزائري. سير اخويا رجع اخويا كميلك الكارو اخويا دابا تموت. شو عينك كيديرها وكتدخل وتخرج الهضرة، ماشي هو داك انت. ما الا طلع عليك قال لي سير رجع تكمل. والله يعفو علينا كاملين، وانا براسي كنتقاتل مع نفسي دابا باش نقطع البلية. والله يعفو على كاع المسلمين، ودعوا معانا، دعوا معانا. والله بلايزه بنار نار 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 خلا دار عشتم الشاب العربي بلايزه مصنن مجهد عليه. شوف الشاب العربي كيتخبى اللور، شوف شو كيركب عليه، شوف بلايزه شوف مجهد عليه متنتن عليه، شوف شي عطية اللودن، شوف دخل. فين هي العياقه الشاب العربي دابا؟ فين ما هاد الفيديو ما كنتش شايفو، فين ما غالو اللي نجبد ليه الفيديو سرخو بلايص بصح بلايص هما راه قابل. او تبقى ديما يشتك الياس يعفض عليك. الياس خصني نعاود نجي عندك جديدة نوقف عليك. لا بوليفيا وجاو في 1886 وجاو استقروا، لاحهم واحد الباطو كانوا غاديين للميريكان، والقبيله ديالهم جاو هما 50 ولاحتهم حدا سيدي قاسم، لاحتهم تما في الغرب، لاحتهم وديك القبيلة جات وبقاو تما، هما الاصل ديالهم هما بوليفيين، بلايصه بالعائلة ديالهم. الله مصنن بلايصه مقود. سير اخويا التحية ولا نديكلاري بك. صافي ناضي قودوها ابابا. لا مولانا، لا مولانا اخويا رضا، يلا هو ياسين يدخلك دابا ان شاء الله، حنا ندخلوا مع 12 بيلا. دا كيفاش هاد ال plan ديال GTA serveur؟ شي واحد يشرح لينا حنا نوليو نلعبو GTA. PC ناضي، PC ناضي اخويا، PC ناضي صافي. تيليشارجي فيفا. الياس. انا فيفا ما عنديش معاه انايا، انا كنلعب pro فيفا. خليو واحد الدري عشيري يوسف كبير في الموسيقى، وهذه الفرصة غادي تفتح لي أبواب مهمة. أي دعم صغير غادي يكون عنده تأثير. دعوا معنا يسهل علينا الله ناخذ حنا شي كرسي نوليو نجلسو حتى مستريحين ومرتاحين، ونوليو نطولو حنا في الفيديو، نوليو نديرو حنا لايفات. دعوا معنا الدولة يوصل الفيديو حتى لهنا، يخلي معاه متابعة ويقول لي اين مدينة كيتفرج فيها. كبير عليا إلا ربحتي رحني الله من هاد المسابقة، غادي تخصص زوج من حجاز إذا باش نعاونو بهاد واحد المرأة جرتها ما مسكينة توفى ليها الزوج ديالها. امرأة جرجمة فينا براسي معدودة، وكل من نمشي للاستوديو كنلقى نقدر نوصل لمستوى أحسن. ربحت في هاد الوشريت الاستوديو، تشري الاستوديو كاع البيج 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 مني بدا الراب. هو كيشفر في ديزو دروسو، شايفين وشايفين، قال لك شايفين ما شايفين والو، هو كيسرق فيهم ودار استوديو بزز. انت باغي ندير لك استوديو ولا شنو؟ مرحبا بك اخويا. شوف المسابقة غتكون ان شاء الله غدا. يشيروا واحد المبلغ القيمة هذا انا كيهربوا ليا، الله يسهل عليه دابا يشكل، ولكن كيهربوا ليا outfit ديروا شي 5000 درهم ولا 4000 درهم، ما تبقاش تشري بال 1000 درهم بال 1500 والناس كتسنى. ياك ها هي القائمة الرئيسية، هي هذه غتوريك عليها. غدير السحب، عطوك مبلغ اخر، zoom على المبلغ. توني ديال ليفركوزن فاش كان فيها هرنانديز، فاش كانت مسالة اخر بحال هاد الفاصلة راه يشوفوه البوليس واقف حدا في المعاريف، واقف حدا بحال هادي، يقولوا لك اش كدير هذاك لاكاج باش تخرج، اش واقف قدام اتورك عليه مبلغ اخر، غتكتب داك الثمن اللي بغيتي نشري. بحال انا دابا غنشري 5000 درهم، اجي تشوف معاه compte ديال مو. دابا غنكتبو حنايا 5000 درهم. يلا عرفها المغرب اصاحبي غادي بسرعتين. قال لي يلا عرفها. لا والله ما كنبغي نتنمر، والله باش ما يتنمروش عليا حتى انايا. ها هي 5000 درهم ياك، كيعطيوك التاكيد بديك 5000 درهم. خرج جوج الفينات و1000. كتب التاكيد، غدير التاكيد هذيك دابا، فهمتي؟ دابا غتشير الشورت ديال كوبي هذاك اللي مات، ما تبقى تشري ب 1000 درهم ب 1500 درهم. يلا تيري ديك فلوس، تيريها وسير غدا ولا تم واقيلا باقا حاله البنكه، قول لهم هاكو عاودوا دخلوها. يلا تيري ديك 5000 درهم وسير عندهم قول لهم هاكو دخلوها ثاني. ليلك راس نبوسو، والله تنبوس دوز دوز صافي، ليلك راس نبوسو. كي غندير اخويا الهيبة، اخويا الهيبة، اخويا اللي عطاه الله هذا الراجل هذا، والتوازن ديالو والكفء، هذا الراجل والسيريس ما عندوش permis ديال كابيو، يعرف يسوق رموك وكابيو. هذا الراجل النخوه وما يرضاش يدخل البناية كيبني راسو، تكطع عليه شي ضالة كيموت. هاد الرجالة ديال الحي محمدي القاردو، الرجالة الاولين اصاحبي، ما بن ولانا غنتزوج شي مرا وغنولي نقول لها ديري فلوغات ونولي ندوز مرة. شوفي باش طلقي مني مسطاد الياس هذا صراحة، خونا هذا تا هو كيهربوا ليا. فهمتي زعما ديك اللعيبة، انا راه كنحشم، انا راه بوكوس على هادو اللي جيبتي، كاين لا شي خات لا والو، كاينه انت فرحي انت، اما دابا شو على حالك. ايوا واحد النهار قلب هوندا، اقسم بالله هوندا قلب الدار مع واحد الناس ما عرفت في تمارة ولا تروح، هوندا قلبها قبيحة اصاحبي. الهيبة اللي عنده اصاحبي، لوح لي اليوميات ديالو. وين مول الحوت، موضوع السلام عليكم. اليوم موضوع جديد وموضوع هام. موسيقى خويا، هاد الموسيقى هادي اللي كتخلع راه تبين لك بنادم كيعطي. صراحة هاد مول الحوت انا ما عنديش معاهم، كيدخلش ليا الخاطر. صراحة دار شي لعيبات انا ما حملتوش عليهم، وصلوا عليه. الماكلة للناس في غزة واش بينوا لك ظالم. هاد الموسيقى اللي كيعطي راه ترامب غادي تبينوا لك مسكين، تبينوا لك بحال هكا تا هو غادي. هاد الموسيقى راه غير اللي دوا فوقها تجي معها اي حاجة. هذا مالو ثاني، هذا مالو ثاني. هذا جميع المغاربة، الكذبة اللي تيقوها جميع المغاربة. كيصحاب المغاربة كاملين كيعرفوه وكيشوفوه. ان الياس المالكي اشترى العلال القادوس triporteur. ماشي انا اللي شريت les triporteurs، الله اللي خدا les triporteurs، ماشي انا. ماشي بحالك انت كنتي غادي كتخدمو ب 90 درهم وكتبيتو مسكين في الكراج ديال الحوت. انا راه عطيتو مليون ولا زعما بصح هذا مول الحوت خدام معاه على القادوس وكان كيبيتو في الكراج. حشومه عليك اخويا، والله الا حشومه عليك. ما عاد 2 مليون وشريت les triporteurs ب 2 مليون ونص، وال triporteur مدخلو انا لواحد المكازه وعطيتو السوارت وعطيتو الورقة، ومني غادي يكمل الوقت باش يتقادوا الوراق باش نكتبوا ليه سميتو غادي نصيفطوا ليه فين ما كان. هذا مالو؟ ما اشتراش ليه، كذب عليه وكذب على جميع المغاربة واستغلوا لهدف ستري. رغم استغليتو اخويا هو هذا واحد الحاجة بعدا اخذ les triporteurs، انت اش درتي؟ واخويا بزاف. وهو كاسينسيو كاسادو جيبو بركو حدايا طلع على القادوس ورقة محروقة. استغليتو جيستين بيبر هو اللي ال bébé باش نستغل فيه، راه مستغل غير راسو. عطاه واحد البركة ولكن استغل ضعف علال، لانه علال طلب المغاربة على انه شكون اللي استغل ضعف علال؟ واش اللي مخدمو ب 90 درهم والنهار اللي ما يخدمش ما يتخلصش؟ هو كنتي مخدمو ب 90 درهم مول الحوت. انا عاد الشيطان اصاحبي، نعاد الشيطان. وكينعس في كراج، ولا اللي اخويا جابوه والله اللي عطاه اخويا داك المبلغ، والله اللي عطاه اخويا triporteur. شكون اللي دار هادشي؟ خاصو triporteur وداه هو في الاصل على انه باش يشري ليه triporteur، فمشى على جوج المرات ولبسو ال casque وعطاه السوارت والوراق كما شاهد. الدراري الوراق والسوارت عند علال القادوس، وال triporteur راه شريت واش غندير به؟ راه في المكازا. دابا نمشي نوريه لكم الدراري في المكازا. هاد مول الحوت ما كيفهم والو. فهمت الياس شنو بغا يقول بما، ولكن اخويا مول الحوت ما فاهم والو. انت في هادشي ديال الواقع ديال الموطور. نقول كماسل ديسكورد دخلوا ووريهم triporteur. انت دابا هاد السيد اش باغي دابا؟ الناس المغاربة اليوم اصبح علال ضحية ديال استغلال ونصب واحتيال. وانا نتنياهو هو ضحية وانا نتنياهو، ياك؟ اقول اكمل. هذا راه تا هو خاصو يتعاون، هذا راه تا هو خاصو نعاونو ندير ليه عقلو، راه كيسحب راسو كبير. وان شاء الله غادي ندفعوا شكاية لدى وكيل جلاله الملك. اخويا ما فهمتش اللي دوا كيقول لي كندفعوا شكاية. ما علاش تدفع شكاية؟ السيد خدا les triporteurs اصاحبي، دا معاه المزيان. خويا علاش تدفع الشكاية؟ تما الدولة عاطياني اخويا باش نشري ليه، وراه ال triporteur محطوط في المكازا اخويا، وراه السوارت والوراق عنده ال casque. وانت السيد دابا شنو باغي يدفع بيا؟ تيحلو عليا بحال الروم فاش كانوا داخلين لروما، ولكن راه دخلوا في الاخر. بالنسبة للفيديوهات كاملين جمعتهم وعطيتهم للمفوض القضائي ليحرر الامر، الموضوع سيفصل فيه القانون. وليت بحال صدام فاش كنزبلها كنبدا نضحك، فاش كنشوفها تناكت كنبدا نضحك بحال صدام. صافي تناكت كنبدا نضحك. كمل باش مرة اخرى لما قلتش على شي حاجة ما يجيش شي واحد يستغلو. لو اتصل به وكان ذلك بينه وبينه هانيه، ولكن امام جميع المغاربة وتستريمي به وتطلعوا هنا. اجي انت وداك الاستاذ اللي صراحة ما فاهم والو السي مول الحوت على داك الاستاذ اللي عايرتيه، والله الا حشومه عليك، والله ما ربي نتايا قسما بالله. كشي كيضحكوا فيه الناس يا ودي. حنا كرهنا نشوفوا ديك الاساتذة ونسمعوا هضرتهم. كنتي غادي بطوموبيل كارهه وصورتيه وما دارش لك تنازل ياك وخرجتي، كون درتها انا ما غاديش ينوضوا ليا الجمعيات ديال الاساتذة وما غاديش ينوضوا ليا. كون درتها انا. انت بعدا كيفاش بصح؟ والله الا بصح هاد الهضرة اللي قال كون دابا الياس خرجتي. اجي اخويا ودابا انا نصوني كمال. غنقول لي دابا خويا طلع في ديسكورد سير وريني شري triporteur. اش غندير triporteur الدراري؟ شري اش غندير؟ المهم الدراري الا وصلتو حتى لهنا ديروا ديك متابعه، بغيت نكمل 500 متابع ولا 1000 متابع ان شاء الله في هذا الشهر الكريم الا بغى الله. لا دير الخير. السلام عليكم. والسلام عليكم. خويا بخير، كي داير اخويا؟ كي راك؟ الله يحفظك.